شفتو بعيني كيكون عايشه في الديور ديال الكرا، وليداتو كيقراو، كيديهم المدرسه، كيقراو privé، هو صحيح وخدام، والزوجة ديالو ها كدير نقية وعايشين حياة زوينه. كيقول ارا نمشي ناخذ ديك الحيوط، كيتلاح للريبه، كيتلاح للريبه، كتولي في الدواء، في السبيطار، في الهرس، دري مضارب، ربما تدري ما عرفت كيفاش يخرج لك. ما تحاربش مع الله يا اخي، راه اللي بغاك الله راه غيعطيها لك، راه بغاك الله شي حاجة راه غتجي ساهله عندك، والله ما بغالك الله ولا ما بغاش الله راه واخا ما عرفتش شنو هو دير، راه ما بغاش لك الله، بغا لك الله راه واخا تجمع العالم كامل باش يحيدها لك راه والله ما غيحيدوها لك. هذه باش عرفنا لان عندنا ديك الربا ومن القروض يعني داك الشيء راه لك عباد الله ومحنهم، ولا بغا لك الله شي حاجة راه غتوصل ليها، ماشي هذيك الربا راه خايبة. اي حاجة، اي حاجة مذكورة في القران، راه القران راه ماشي اخويا كيهضر شي فيه الخطا، راه القران راه صافي، راه هو الدستور ديالك، راه هو الحياة ديالك، راه هو النظام ديالك، راه هو كلشي. تبع داكشي اللي قال الله عز وجل راه تنجح في حياتك. ما ديك الربا راه ما خداماش.